حزقيال 16 وكانت هي كلمة الرب يا ابن آدم عرف أورشليم بالنكسات بتاعتها وقول كده قال السيد الرب الأورشليم أصلك وميلادك من أرض كنعان أبوك أموري وأمك حسية أما ميلادك يوم اتولدتي فما تقطعش حبل سرتك وما تغسلتيش بالمية عشان تنضفي وما تدعكتيش بالملح وما تلفتيش في اللفة ما حنتش عليك يا عين عشان تعملك واحدة من دي لجل ما تعطف عليك لكن اترميتي على وش الغيط برفض نفسك يوم اتولدتي فمريت بيكي وشوفتك متداسة بدمك فقلتلك بدمك عيشي قلتلك بدمك عيشي 10,000 زي نبات الغيط خليتك فكترتي وكبرتي وبقيتي زينة الزينة كبر صدرك ونبت شعرك وكنت مش لابسة وعريانة فمريت بيكي وشوفتك وفين وقتك وقت الحب ففردت طرف هدومي عليكي وسترت عورتك وحلفتلك ودخلت معاكي في عهد بيقول السيد الرب فبقيتي ليا فحميتك بالمية وغسلت عنك دمك ومسحتك بالزيت ولبستك هدوم الطرازة ولبستك نعل جلد تخين وحزنتك بالكتان وكسيتك بكتان غالي وحليتك بالجواهر فحطيت اسوره في ايديكي وطوق في رقبتك وحطيت حلقه في مناخيرك واقراط في ودانك وتاج جمال على راسك فتحليتي بالذهب والفضه ولبسك الكتان والكتان الغالي والمطرز واكلت الدقيق الابيض والعسل والزيت وبقيتي جميله جدا جدا فانفعت المملكه وخرج لك اسم في الشعوب التانيه عشان جمالك لانه كان كامل بالابهه بتاعتي اللي خليتها عليكي بيقول السيد الرب فاتكلتي على جمالك وزنيتي على اسمك وكبيتي الزنا بتاعك على كل اللي يعدي فكان لي واخدتي من هدومك وعملتي لنفسك اماكن عاليه متزخرفه بالوان وزنيتي عليها حاجه ما جاتش وما كانتش واخدتي عده الفخر بتاعك من ذهبي ومن فضتي اللي اديتها لك وعملتي لنفسك تماثيل ذكور وزنيتي معاها واخدتي هدومك اللي متطرزه وغطيتيها بيها وحطيتي قدامها الزيت بتاعي والبخور بتاعي وعيش اللي اديتهولك الدقيق الابيض والزيت والعسل اللي اكلتهم لك حطيتيهم قدامها ريحه فرح وبالشكل ده كان بيقول السيد الرب اخدتي ولادك وبناتك اللي ولدتيهم ليا ودبحتيهم ليها اكل هو ده شوية من الزنا بتاعك انك دبحتي ولادي وخلتيهم يعدوا في النار ليها وفي كل النجاسات بتاعتك والزنا بتاعك ما افتكرتيش ايام الصبا بتاعتك لما كنت مش لابسة وعريانة وكنت متداسة بدمك وكان لسه كل الشر بتاعك يا ويلك بيقول السيد الرب انك بنيتي لنفسك قبة وعملت لنفسك مكان عالي في كل شارع في راس كل طريق بنيتي الحته العاليه بتاعتك ونجستي الجمال بتاعك وفتحتي رجليكي جامد لكل اللي يعدي وكترتي الزنا بتاعك وزنيتي مع جيرانك ولاد مصر اللي لحمهم كبير وزودتي في الزنا بتاعك عشان تغزيني فاديني مديت ايدي عليكي ومنعت عنك نصيبك وسلمتك للي عايزه اللي بيكرهوكي بنات الفلسطينيين اللي بيكسفوا من طريقك المكروهة وزنيتي مع ولاد أشور عشان كنتي مشبعتيش فزنيتي معاهم ومشبعتيش برضو وكترتي الزنا بتاعك في أرض كنعان لحد أرض الكلدانيين وبده برضو مشبعتيش قد إيه قلبك مريض بيقول السيد الرب عشان عملتي كل ده زي ما بتعمل ست زانية وقحة ببناكي للقبة بتاعتك في راس كل طريق وعملك المكان العالي بتاعك في كل شارع وما كنتي زي زانية لكن كنتي بتحتقري الأجرة يا زوجة فجرة بتاخد أجانب مكان جوزها لكل الزواني بيدوا هدية أما أنتي فديتي كل اللي بيحبوكي الهدايا بتاعتك ورشتيهم عشان يقولك من كل ناحية عشان يزنوا معاكي وبقى فيكي عكس عكس الستات في الزنا بتاعك عشان ما بيزنوش وراكي لكن انتي بتدي أجرة
وما فيش أجرة بتتعطى لك، فبقيتي بالعكس. فعشان كده يا زانية اسمعي كلام الرب. كده قال السيد الرب، عشان خاطر ان النحاس بتاعك اتصرف وتكشفت العورة بتاعتك بزناكي مع اللي بيحبوكي وبكل أصنام النجاسات بتاعتك، وعشان دم ولادك اللي اديتهولهم، عشان كده اديني اجمع كل اللي بيحبوكي، اللي حلويتي ليهم، وكل اللي حبيتيهم على كل اللي كرهتيهم، فاجمعهم عليكي من حواليكي، واكشف عورتك ليهم عشان يشوفوا كل العورة بتاعتك، واحكم عليكي احكام الفجرة اللي بيهدروا الدم، وخليكي دم غيظ وغيرة، وسلمك لإيدهم فيهدوا القبة بتاعتك، ويهدوا الحتة العالية بتاعتك، ويخلعوا عنك هدومك، وياخدوا أدوات الزينة بتاعتك، ويسيبوكي مش لابسة وعريانة، ويطلعوا عليكي جماعة ويرجموكي بالحجارة، ويقطعوكي بالسيوف بتاعتهم، ويحرقوا بيوتك بالنار، وينفذوا عليكي أحكام قدام عينين ستات كتيرة، وأبطلك زنا، وكمان ما تعطيش أجرة بعد كده، وأجيب غضبي عليكي فتنصرف غيرتي عنك، فأهدى ومغضبش بعد كده. وعشان انك ما افتكرتيش ايام صباكي، لكن خليتيني اغضب غضب شديد في كل ده، فاديني اجيب كمان طريقك على راسك، بيقول السيد الرب. فما تعمليش الحاجة المكروهة دي فوق كل النجاسات بتاعتك. او كل اللي بيضرب مثل يضرب مثل عليكي ويقول زي الام بنتها، بنت امك انت اللي بتكره جوزها ولادها، وانت اخت اخواتك اللي كرهوا اجوازهم ولادهم، امك حسية وابوك اموري، واختك الكبيرة السامرة هي وبناتها اللي ساكنة على شمالك، واختك الصغيرة اللي ساكنة على يمينك هي سدوم وبناتها، ولا في طريقهم مشيتي ولا زي نجاساتهم عملتي، كأن ده قليل بس، فبوظتي اكتر منهم في كل الطرق بتاعتك. عايش انا، بيقول السيد الرب، ان سدوم اختك ما عملتش هي ولا بناتها زي ما عملت انت وبناتك. دي كانت خطيه اختك سدوم، التكبر والشبع من العيش، وطمانه الراحه كانت ليها ولبناتها، وما جمدتش ايد الفقير والمسكين، وتكبروا وعملوا النجاسه قدامي فخلعتهم زي ما شفت، وما غلطتش السامره نص الخطايا بتاعتك، لكن زودتي النجاسات بتاعتك اكتر منهم، وطلعتي اخواتك صالحين بكل النجاسات بتاعتك اللي عملتيها. فشيلي كمان كسفتك، انت اللي بتحكمي على اخواتك بالخطايا بتاعتك اللي بيها تنجستي اكتر منهم، هم اصلح منك. فكسفي انت كمان وشيلي العار بتاعك بتطليعك لاخواتك براءة، وارجع الاسر بتاعهم، اسر سدوم وبناتها، وأسر السامرة وبناتها، وأسر المأسورين بتوعك في وسطها، عشان تشيلي عارك وتكسفي من كل اللي عملتيه لما بتعزيهم، وأخواتك سدوم وبناتها يرجعوا لحالتهم القديمة، والسامرة وبناتها يرجعوا لحالتهم القديمة، وانت وبناتك ترجعوا لحالتكم القديمة. وما كانتش أختك سدوم تتسمع في بقك في يوم التكبر بتاعك قبل ما يكشف شرك، زي وقت عار بنات أرام وكل اللي حواليها، بنات الفلسطينيين اللي بيحتقروك من كل ناحية. الحاجة المكروهة بتاعتك والنجاسات بتاعتك انت تشيليها، بيقول الرب. لانه كده قال السيد الرب، اني اعمل فيكي زي ما عملت عشان احتقرتي الحلفان لك من خلفي العهد، ولكن انا افتكر عهدي معاكي في ايام صباكي، وأقوم ليكي عهد ملوش نهاية، فتفتكري الطرق بتاعتك وتنكسفي لما تاخدي إخواتك الكبار والصغيرين، وخليهم ليكي بنات، ولكن مش بالعهد بتاعك، وأنا أقوم العهد بتاعي معاكي، فتعرفي إني أنا الرب، عشان تفتكري فتنكسفي، وما تفتحيش بقك بعد كده بسبب كسفتك، لما أغفر ليكي كل اللي عملتيه، بيقول السيد الرب.